يمكن تحديد بداية الأسبوع الثاني من الحمل حسب فترة التبويض، حيث عادة ما يحدث الحمل في الفترة ما بين اليوم 14 و17 من اليوم الأول لآخر دورة شهرية. يطلق المبيضان البويضة التي يتم تخصيبها في هذه الفترة. يمكنك تحديد فترة الإباضة الخاصة بك من خلال حساب آخر موعد للدورة الشهرية. هذه المرحلة المبكرة من الحمل ليست سوى خطوة من الخطوات في رحلتك نحو الأمومة. يستغرق الجسم بعض الوقت بعد الحمل لإظهار علامات الحمل، وعليك الاستعانة بحاسبة الحمل والولادة واختبارات الإباضة في هذه الفترة، ولكن قد يكون من المبكر استخدام اختبارات الحمل المنزلية. ورغم أن الأعراض ما زالت مبكرة إلا أنك يمكنك الشعور بها، وقد تلاحظيها بقوة في بداية الأسبوع الثاني من الحمل. تتضمن الآتي: تورم الثديين وتغيرات المزاج والقيء والغثيان وزيادة التبول والإعياء. وتساعد هذه النصائح في استكمال مراحل التحضير للحمل في هذا الأسبوع. فعليك القيام ببعض السلوكيات واتباع العادات الصحية المفيدة لك، وهي كالتالي: تناولي الفيتامينات والمكملات الغذائية الهامة والمفيدة للحامل، مثل حمض الفوليك الذي توصي به مراكز الوقاية من الأمراض والسيطرة عليها عن طريق تناول 400 ميكروغرام. هذه الكمية مفيدة لك قبل الحمل وأثناء الحمل، حيث يحمي حمض الفوليك من تشوهات الأجنة والعيوب الخلقية. اتبعي نظام غذائي صحي يتضمن جميع العناصر الغذائية التي يحتاج إليها الجسم، وعليك التحكم في الوزن. فقد أثبتت الدراسات أن النساء اللاتي يعانين من السمنة أو زيادة الوزن المفرطة هن أكثر عرضة للإصابة بالعقم. مارسي التمارين الرياضية بانتظام، فتساعد الرياضة بانتظام على إنتاج الجسم للهرمونات التي تحتاجيها، فضلا عن الفوائد غير المباشرة مثل تحسين الصحة النفسية والمساهمة في إنقاص الوزن. وابتعدي عن التوتر والقلق، فيساهم القلق الزائد في إفراز هرمونات من شأنها التقليل من فرص الحمل. لذلك ينصح أطباء النساء بالابتعاد عن القلق ومحاولة الاسترخاء. تجنبي المشروبات الغازية، فتحتوي هذه المشروبات على كميات مرتفعة من الكافيين التي تؤدي إلى تقليل فرص الحمل. تجنبي القهوة والشاي، نظرا لأن هذه المشروبات تحتوي على كميات مرتفعة من الكافيين.